اساسا بيني وبينك هي ما عادت خرج، صار لازم تطلع تقاعد. انا ما عاد يهمني، يلي بدي اياه انه يكل شغلي لحالي وبس من هلا وطالع. هذا اذا رجعت اشتغلت. طيب انت قد قد؟ جربني وشوف. والله انا جاهز. وانا كمان جاهزة واكثر منك. لا الفكرة يعني انت فيك تلمي فريق لحالك ولك فريال؟ لك وحياة عيونك للم لك فريق، اغلب لك فيه فريق البرازيل بذات نفسه. ولو ايه ماشي. صحيح شو اخبارها بنتك؟ لساتها عند الكحيان ابوها؟ اهلا، شو اللي هدفك من بكرة الصبح؟ خير؟ سمعت انه الست فريال عطوها حريتها واطلقوا يديها. اعطيني من الاخر الله يسترك، بلا هالعلاك. إعلاك اللي يمسع رقبتك ان شاء الله. شو؟ مستغرب يا بعدي؟ مستغرب ما يا تقبرني؟ شوف يا سيد اسيد، لا انت ولا فريال بتقدروا تطالعوني عن هالكار، عم تفهم يا نور عيوني؟ لك جدبة انت شيء، مين اللي بده يطالعك برات الكار؟ خراس، اصلا انت واحد كذاب. ناس من شرطة الاخلاقية قالوا لي انك انت هداك اليوم اللي خبرت علي، وانت اللي بعته لعندي. لكن حبيبي، لانه الست فريال صارت برا، ولا خليها تنفعك لشوف. مين ابن التايبة اللي فقعنا هالبرغي؟ من اي مزاد علني جاي الارقام؟ عجبتك؟ قطقوطة. شو مشان صاحبنا؟ أنا منو؟ تبع التجارة والاقتصاد اللي قلت لك إذا في محل شاغر. خلص ابعت لي بلاقي له محل. أكيد؟ إيه، شو قلت نسيت؟ يا حبيبي أنت مو هون منوب. والله يا أخي ماكينة ماكينة. كولي على غوره. شو ها؟ يا سيدي تعمل اللي بدها اياه، ما باقي علينا غير الست ريري تقعد تهددنا. لك والله يا عال هذا اللي كان ناقص. والله لخلي لك اياها تمشي وتتلفت وراها، بس طولي بالك انت. اخ يا وسيم، هلا المهم شلون بدي اجيب بنتي لعندي؟ بنتك؟ لك ايه؟ شو بعرفني؟ ما قلتي لي ما تتدخل؟ شلون؟ خلصنا بسيم ولو. طيب اتركيني اتصرف وبكره الصبح بتكون بنتك عندك. شو بدك تعمل؟ لا تسأليني، انت قولي ايه واتركي الباقي علي. بسيم بس انتبه، ها بنتي بدها تضل برات شغلنا. يعني شو دخلني؟ انت جيبيها لعندك وتصرفي مثل ما بدك بنتك. موافقة. لا أسئلة ولا أجوبة. ماشي، أنا المهم إنه تبعد عن هالواطي. لك من هي قبل هي. قد بسيم قد وقدود. صحيح شو مشان نادر؟ خلص اليوم المساء بروح لعندها. تكرم حبيبة قلبي، بدك شيء؟ سلامتك. عندك يا أخي، استناني لا تروح. اختي إذا بدك تأخري قولي لي. قلنا لك دقيقة. ولا قوة إلا بالله. الحمد لله على سلامتك فريال خانو. الله يسلمك. مالي ست فريال؟ ما يأمر عليك ظالم. بدي ليلى. فشلت عينك تشوفي ظفر من رجلها. سعيد بلا حكي طالع نازل، فوت جيب البنت احسن لك، احسن ما لم عليك اهل الحارة كلها. ولك قسما بالله بجيب لك الشرطة. فريال صري الشر وامشي، لا تلمي علينا اهل الحارة، بكفي فضحتينا. الهي تنفضح على سبع قبل يا حق. القبر جيب البنت احسن ما اجيب لك الشرطة طلعها من بق وعينك. ها قوم. انت نسيتي انه خلصت فترة حضانتك لإلها؟ بقى احسن لك حلي عن سماي احسن. بدي اشوفها. طيب بس هون عندي بالبيت. ماشي فوت. شو مطولة يا خانو؟ يطولوا كفنك انت الثاني، ولازمك تعال حاسبه وريحني من نقه. دبرينا فريال خانو. ايوه عاجبك رسمي، الله يبارك لكم ببعض حبيبتي، ما قلنا شيء، بس انا ما حدا بيضحك علي، عم تفهمي ولا لا؟ يلا ليلى يلا، هوينا بقى هوينا، طيري، ماني فاضي لهاللعي الفاضي بنوب، خلصينا عنا شغل. يا ليلى. أهلين. شو مين عندكم؟ ما في حدا. عنا عنا عمي ابو ليلى، عنا عنا يا روح. ايه كتر خيرك عم، مقبولة منك. فوتي لجوا ولا؟ خير عمي خير. شوف عمي رسمي، صاحبك هاد لا تخليه يقرب صوبي من وبها، ترى إذا طلعت براسي بعمل له قتل قدام كل أهل الحارة. ها طول بالك عم، ما بتعملها. لا بعملها، لا تشوفني هيك، وحياة عمك أبو ليلى جربه وشوف، أعطيه عصاية بس وشوف شو بيعمل. أنا بعجبك لك عمي، بعجبك. طبعا عم طبعا، أنت على الراس. أيوه، لا فهمه لصاحبك لا يجي صوبي من وبها. ما قلت لك فوتي لجوا يا بنت الكلب، فوتي. الله معك عمي، الله معك.